هو تيقول السؤال: الا بغات مراتك او بنتك دير الدعاره واش عندك مشكل؟ غادي نريح معاها وغادي نشوف اش من نوع ديال الدعاره غادي دير. الا كانت شي حاجة اللي كيهضر عليها بحال السي زروالي قبيلة، الا كانت غادا تصدق يعني شي بلاصة ما فيهاش حماية، شي بلاصة فيها، غادي نقول لها لا. والا بغات دير الدعاره الراقية ما عنديش مشكل دير الدعاره الراقية، خيارها هذاك الخيار ديالها، وانا ما عنديش الحق نحبسها من الخيار ديالها. وشنو كتقصد بالدعاره الراقية؟ الدعاره بحال اللي كاينه في المانيا، بحال اللي كاينه في بريطانيا، كاين قانون كيحميها، وكتمشي مع شي واحد حتى كديكلاري راه غنمشي مع فلان، وكاينه حماية، وكتدخل 300 دولار 400 دولار في نص ساعة. هذه دعاره راقية في المانيا وفي بريطانيا، وهاد البنات عايشين واحد يعني خدمة، حتى هي خدمة. خاصك تعرف ان اقدس خدمة في الوجود هي تكون عاهر. كون كنت انا مرة نولي عاهر باش نجيبها من السقف حنايا، انا كون كنت مرة غادي نولي عاهره، لانها خدمة زوينة بزاف، خصوصا الا كنت زوينة. حيت كون كنت مرة ما عرفتش راسي كيفاش كنت زوينة ولا خايب، ولكن الا كنت مرة وزوينه غادي نخدم في الدعاره لانها مربحة وما كتادي حتى واحد. نقول لك واحد الحاجة، شتي sales person، الناس اللي كيخدموا في البيع، عندي هذوك الدعايرات احسن منهم، على الاقل العاهره كتمشي معاها وكتاخذ شي حاجة حقيقية. بعض المرات هذوك اللي كيبيعوا ويشريو كيبيعوا لك شي حاجة انت ما محتاجهاش، ويبيعوا لك بالكريدي اللي ما عندكش الفلوس ديالو. اما العاهره غالبا كيكونوا عندك فلوس كاش وكتستمتع مع راسك مزيان. فبالنسبه لي انا العهاره مهنة مقدسة ونبيله، وماشي جبتها من راسي هذه الهضرة. العهاره كانت مقدسة في العراق، كانت مقدسة في الهند، وكانت مقدسة في مصر القديمة، اللي هما اقوى ثلاث حضارات في العالم، اللي هي حضارة ما بين النهرين، والحضارة الهندية، والحضارة المصرية. فالدعاره كانت كدار في المعابد، وخاصنا نحيو هذا الشيء، خاصنا نحيو ونردوا للدعاره القدسية ديالها والاحترام ديالها، لان وما نخليوهمش. لانك ملي كنمنعوا الدعاره، بحال دابا في امريكا ممنوعة، في كندا ما عرفتش، في شي دول ممنوعة، تما كتلقى العاهرات كيتكرفصوا. ولكن في الدول اللي العاهره كتمشي لراسها، كتاخذ انا عاهره مستقلة، العاهره المستقلة مزيانه، كتدخل الفلوس بزاف، ولا ديك اللي كيقولوا لها sugar daddy ولا شناهي، كتمشي مع الناس اللي لاباس عليهم. كاينه مواقع لهذا الشيء دابا، والناس حامين وكيديروا داك الشيء ومبرعه مع راسها مزيان مزيان. فانا كنشجعهم هذوك، وكنعتبرها مهنة محترمه جدا، ومهنه نشجع عليها الناس اللي قدوا يديروها. هي البورنو حتى هو. هذه كملتيها صاحبي، هذيك perfect.